السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. وصفتنا اليوم هي صابلي بشوكولا بعجينه ذوب ذوبان، وانا درت لكم ايضا الغناش بدون كريم فريش، والقوام تاعو يبقى متماسك، مش هذاك اللي يذوب وفي نفس الوقت طري. وشوفوا لي النتيجه اللي تحصلنا عليها، يجيكم من اروع ما يكون. روحوا المقادير وطريقه التحضير. نحتاج 250 غرام مرغرين، انا خدمت بلي بخانتو بنينه ياسر، فيها الزبده وبنتها وريحتها الزبده. وشوفوا لي القوام تاعها مش هذيك اللي تبقى صفرة ولا تخرج لكم من الزيت، راحين تحصلوا على نتيجه ولا اروع. جربوها في حلوياتكم، متاكده اذا جربتوها مستحيل رايحين تبدلوها. هنايا ديت منها 50 غرام راح نخدم بيها الغاناش، وال200 غرام راح نخدم بيها العجينه. درت 50 غرام تاع مرغرين كما راكم تشوفوا، و50 غرام شوكولا بالحليب، و50 غرام شوكولا سوداء. ذوبتهم مع بعضهم اما في حمام مائي ولا ديرهم مباشره فوق النار في طاوه. كي ذوبوا زيدوا لهم حوالي ملعقتين كبار شوكولاته طلاء، ولا ما يعادل عندها الميزان توزن 100 غرام. نخلطهم حتى يصبح القوام بهذا الشكل. المره الاولى راه يبان لكم باللي خفيف، نقطوه ونخلوه. انا خليته هكذاك في المطبخ فقط وجمد معايا. ودركي نحضروا العجينه نتاعنا اللي فيها 200 غرام تاع المرغرين، لازم تكون طريه، لازم تكون طريه. وانا عندي 3 ملاعق كبار سكر ناعم، 2 حبات بيض، ربع كاس نتاع زيت. ونخلطوا هذو المقادير جيدا حتى يصبح القوام كريمي. لازم القوام تاعكم يصبح كريمي، ما تخلوش هذاك البيض باين. هكذاك رايحين تتحصلوا على نتيجه ولا اروع. هنايا شوفوا القوام اللي تحصلنا عليه، زدتلو رشه تاع الملح راح تعدلنا المذاق. زدت ملعقتين ونصف تاع كاكاو يكون بني، واختاروا نوعيه تكون مليحه. نخلط حتى يندمجوا المقادير، ومن بعد ضفت عطر الكراميل. اذا عندك عطر شوكولا ضيفيه ولا فانيليا. نخلط هذو المقادير كما راكم تشوفوا مع بعضهم، ومن بعد ضفت 3 ملاعق نتاع نشا. اذا رايحين تخدموا 250 غرام مش كما انا 200 غرام، ديروا 4 ملاعق سكر ناعم. البيضتين يبقاو نفسهم 2 حبات بيض، الزيت يبقى نفسه ربع كاس تاع الزيت. ايضا النشا ديروا 4 ملاعق، والكاكاو ديروا 3 ملاعق. انا درت لاني درت 200 غرام درت 2 ملاعق ونصف. هنايا نبداو نلموا في العجينه تاعنا بالفرينه مع ملعقه صغيره خميره كيميائيه حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه. خلوها طريه ما تنشفوهاش. ومن بعد بالاستعانه بكيس بلاستيكي نفتحوها. انا هنايا لاني استخدمت الطابع تاعي الحجم الصغير، لذا حبيت الحبه تكون طالعه. طبعتهم شويه يكونوا خشن، ما يكونوش رقاق ياسر. وتبقى نتوما على حساب الرغبه نتاعكم، كل وحده وكيفاش تحب الحلوه تاعها، اذا تكون طالعه ولا رقيقه. نكمل نطبع الحلوه تاعي بنفس الطريقه كما راكم تشوفوا. شوفوا الكيس بلاستيكي كيفاش يسهل علينا. والباقي هذا الباقي نديروه كما هكذاك، ما تعجنوش ونزيدوا فوقه عجينه اللي كنا ما خدمناش بها. هكذاك رايحين تحصلوا على نتيجه ولا اروع. مستحيل حجم الصابلي تاعكم رايح يتغير. ونفتحوها ونخدموا عادي. هنايا نروحوا القناش تاعنا. انا كما قلت لكم خليته في المطبخ فقط لانه راهو بارد الحال، وهكذاك وجمدت معايا. اذا كان الحال دافي ولا الكوزينه تاعك دافيه، ديريها في الثلاجه عادي، في الثلاجه لتحت مش في المجمد. راحين تحصلوا على هذا القوام يكون شويه حاكم. روحوا خلطوه بهذه الطريقه باش من بعد كي نديروا في كيس بلاستيكي ونعودوا راحين نشكلوا به يتشكلنا بكل سهوله. نروحوا دركي لتحضير كريمه الزبده. هنايا عندي 100 غرام مرغرين تاع اوبلين، خدمت باوبلين. زدت لها ملعقتين كبار سكر ناعم، خلطتهم. ومن بعد زدت لهم ملعقه كبيره شوكولاته الطلاء، ونخلط جيدا. خلطوها مليح حتى يصبح القوام كريمي وخفيف. رايحين تتحصلوا على كريمه زبده ولا اروع، بنينه ياسر وخفيفه. هنا الصابلي تاعي بعد ما طاب، شوفوا لي السمك اللي كنت درته كما قلت لكم. انا حبيت الحبه تكون طالعه شويه لانه حجم الحبه تاعي صغير. ومن بعد نلصق كل 2 حبات مع بعضهم. اول حاجه درت كريمه الزبده اللي كنا حضرناها كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تجي خفيفه وبنينه ياسر. متاكده حتعجبكم، خاصه اللي ما يحبوش كريمه الزبده. وفي الوسط درت الكراميل ونلصق كل 2 مع بعضهم ونعدلهم بهذه الطريقه حتى نكملوا كامل الكميه
بنفس الطريقة. أنا هذه 200 جرام تاع المرغرين خرجت لي 25 حبة، وكما قلت لكم أنا الحبات تاوعي درتهم أخشن، إذا حبيتهم رقاق راح تخرج لك أكثر. هام كامل الحبات قدامكم احسبوهم. ومن بعد هنايا ذوبت شوكولا بالحليب. المره الاولى ما زدتلهاش الزيت، ومن بعد كي قلاصيت الحبه الاولى بانت لي بلي شويه ثقيله، زدت لها الزيت. من الاحسن الشوكولا بالحليب خاصه اذا رايحين تقلاصوا بيها لازم تزيدوا لها الزيت. لكل 100 غرام شوكولا زيدوا لها ملعقه كبيره نتاع زيت. والشوكولا البيضاء ما نزيدوا لهاش الا اذا شفتيها ثقيله باش تزيدي لها الزيت. والشوكولا اذا رايحين نديروها في مول سيليكون من الاحسن ما تزيدوا لهاش الزيت. هنايا كل ما نقلاصي حبه لازم تحركوها ثم هكذاك الزائد ما يبقى لكمش، ومن بعد ما تضطروش انكم تنحوا هذوك الزوائد. شوفوا لي اللمعه نتاع الشوكولا كيفاش تكون. هنا بعد ما قلاصيت كامل الحبات ونشفوا لي نبداو التزيين نتاعها. كيما قلت لكم هذيك الكاناش تاعنا لازم تحركوه هكذاك باش يطرى لكم كي تكونوا تشكلوا فيه تشكلكم بكل سهوله. نشكلوا وريدات بهذه الطريقه بواسطه هذاك القمع اللي يكون مسنن، يكون فيه ياسر اسنان. ممكن نكتب لكم الرقم نتاعو. بعد التزيين يبقى اختياري، تحبوا تخلوه هكذاك بالكاناش شكله مليح كيما تقدروا ديروا هذا الورد والقلوب. يعني التزيين تاعكم يبقى على حساب المناسبه نتاعكم، عرس، خطبه، منش عارف، عمره، كل مناسبة وديروا لها التزيين نتاعها. هذا هو شكلهم النهائي. انا كنت هذا فقط اللي درت لهم الكيسات والورد، والاخرين درت لهم الكاناش فقط وخليتهم. شوفوا لي شكلهم بالكاناش، وشوفوا لي هنا كي نقسم الحبه الكاناش كيفاش راهو متماسك في نفس الوقت من الداخل اطري. وهذا هو شكلها من الداخل. جربوها، انا اكيده راح تعجبكم. السلام عليكم.